بمقالب الكاميرا الخفية مع موبيليس. موبيليس أينما كنتم. صح عليكم خويا، صح عليكم. على خير خويا. تفضل خويا، offert من عندنا خويا، هذه offert من عندنا، نهديو لكل هذا هذه والجرانين هذو بكل معاهم باه تقراهم. ها هذا والنواظر هذا. حنا عندنا حصة نهضروا فيها شوية على الذهب، على العادة تاع قسنطينه. C'est du plaqué or que je vends. Parce que دركا الذهب comme ولا très très cher, les femmes دركا elles se dirigent beaucoup plus vers le plaqué or. سوبر عجوزه. مساء النور. وين جيتوا؟ مرحبا. والصحة. لاباس؟ الحمد لله. نعم. كملي كملي يا بنتي معاهم. لا لا. أنا عندي هضرة. أنا عندي هضرة. عندي هضره بيني وبينك برك كي تكملي. نعم. ولا يكون. نعم مدام، هاني نسمع فيك، واش حبيتي تقولي لي؟ نعم مدام. دوك لو كان نحكي لك حكايتي يا بنيتي تهبلي وتفشلي. درك انا سلفت لي وحيده في العرس، سلفت لي الحزمة تاعها، ومن بعد راحت لي هي لازمتني ندي لها وحده اختها تشبه لها، قالوا لي نروح عندك نفرزها. هذا هي عندي المحازم مدام، هي كيفاه مدايره المحزمه هذه؟ هذه بعثتني فلا عندك، ها كيفاه؟ هي. إيه باه تخدمي لي وحده تبان صح وهي كذب. هذا تسمى تحوسي على ال plaqué؟ لا لا بنتي. هي فضة ولا ذهب المحزمه اللي ذهب. هي هي ذهب. تسمى انا نقدر نمدلك في ال plaqué or، ما نقدرش نمدلك في الذهب. لا لا. عندي محازم تاع ال plaqué or. على بالي عندك محازم. اهي. وشنو لازمها تبان ذهب؟ هي. واش قصدك انت تبان ذهب؟ باه ما تبانش. لازمتني نرجعها لمولاتها. انا بعثتني فله وقالت لي مرفات تعاونيهم. انا نعطيك حقك راني نرفس. راني واقيلا فهمت مقصودك وراني مكذبه. ونكملوا باش نقدروا نكملوا شكون حنا. انتوما؟ هذه التلفازه يا مدام. يروحوا علينا. التلفازه قاعدين يديروا في une émission باش ينعتوا الحوانت تاع قسنطينه ويهضروا على الذهب. تسمى انت تحبي تهلكينا درك. مدام انا تحبي تهلكينا. انت جيتي تشري. انا بعثتني ليك فله وقلتي لي تعرفيها. بصح قاعدة ديري لي في مشكل ما نقدرش ندخل. وعلاها بنيتي؟ هاي قالت لي مالفا ديري. علاه يعني كي جات فيا هكا؟ لا لا مدام. لا لا مالفا ديري. لا لا راكي غلطه مدام. هيا روح. اخرج اخرج من مدام ما ديريناش مشاكل درك. ديريناش مشاكل. عايشك بنتي، عايشك. عايشك عندك. ديري لي الوحدة. معليش on va pas prendre هاد la partie. راني في مشكل. عطي لها واش راهي تحوس ونكملوا معليش. وبعدين الحاجة من هنا. راني ما نشوفش الحاجة من هنا. بعدين الحاجة. Laisse, je me laisse, je me occupe. Laisse-moi faire, s'il te plaît. ما تدخلينيش على مرة. اخرج انت. اخرج ما تدخلنيش. لا. بصح يا مدام قاعدة تطلبي مني حاجة اللي ما وهذه غير بعديها عليا. هذا خاصة، هذا بعديها عليا. خليني ندبر. بعدي عليا هذا الوجه. C'est faire. Qu'est-ce que tu vas Si vous me laissez, je me débrouille. نقول لك يا بنيتي انت يا طفله طيبة وراكي شاركتي في caméra cachée. مرحبا بكم في قسنطينه، مرحبا بكم في المحل تاعي، كلحتوني صح. استمتعتم بمقالب الكاميرا الخفية مع موبيليس. موبيليس أينما كنتم.